ما بقى تنبشي انا هون. شفت لي اكرم؟ ايه كان عم يضب شنطته فرد مرة؟ مهاجر على كندا، طيارته بعد شي ساعتين، ما قال لك؟ لا عن جد ما شفته. مين اكرم؟ اكرم طويل اسمر عيونه زرق، عنده شمية هون مثل روبرت دينيرو بس عطينا خد، عنده خصلة شعر بتضل نازلة على جبينه مثل الحرير. ما عرفته لا. أكرم بيلعب box، كتافه عراض. أكرم. أكرم. ايه ايه أكرم أكرم، شفته هونيك من شوي كان في واحد ضاربه وصار عم يبكي بده أمه. sorry يلا. ألو ايه بوب. Hi. Hi. سعيدة. أهلا.